السلام عليكم شير ايكونوميست. في هاد ليبيزود في هاد لا فيديو غادي نحاول ما امكن نحدو لو سو دو رونتابيليتي دون انتربريز. لو سو دو رونتابيليتي دون انتربريز هو سي ان بري auquel l'entreprise peut produire une quantité positive، يعني ممكن تبدا الخدمة ديالها. كيفاش طبعا كنحدوه؟ هو لو مينيموم ديال الكو توتال موين، أقل ما يمكن أنها تحمله شركة، يعني هو لو بري اللي أقل ما يمكن أنها تحمله كو مويان. ملي كنقولو كو مويان هو التكلفة ديال كل بياسة، سي لو كو دو شاك unité produite en moyenne. مزيان، كنشوفو حنا عندنا في الشكل دايما الكو مارجينال مع لو كو مويان كيتقاطعو فين؟ في المين ديال كو مويان. اذا بوغ ديتيرميني الكو مويان يكفي انني نجبر هاد لا كونتيتي اللي كيتلاقاو فيها ونعوضها في واحد فيهم، اما هذا اما هذا. وما تنساش راه عطينا نفس الصورة نفس المين. هاد المين هذا سواء عوضتي في الكو مارجينال ولا الكو مويان كتعطيك نفس المين نفس الصورة. هاد العدد اللي كتشوفو اذا عوضتي في هاد الدالة ولا في هاد الدالة كيعطيك نيت. اهم حاجة خصني نشوف لا كونتيتي اللي كيتقاطعوا فيها بجوج، لا كونتيتي اللي كتقاطع فيها الكو مويان والكو مارجينال. الكو مويان هو الكو توتال على لا كونتيتي، والكو مارجينال هو لا ديريفي. إذا جو كومونس لو كو مويان سيتادير لو ديريفي دو كو توتال هو كيو مربع ناقص كيو زائد 4 بريم. هادي سهلة، جوج كيو ناقص 4 في 1 زائد 0، هذا الكو مارجينال. C'est le coût de la dernière unité produite. Donc, le coût moyen, c'est-à-dire le coût total sur la quantité, était égal Q carré moins 4Q plus 4. Le tout divisé par Q. إذا خصني نحدد في الأول Q، عادك نحسب الصورة ديالهم بواحد فيهم. كنحسب الصورة بكو مارجينال لأنه هو الصغير، هذا أحسن من هذا، ولو أن راه عطيك نفس العدد لأن أصلا تقطعوا فيه. إذا نعملو الكو مارجينال est égal كو مويان. هذا شنو كيعطيني علاقة جديدة؟ الكو مارجينال كتساوي الكو مويان. واضحة الفكرة؟ الكو مارجينال كتساوي الكو مويان، عوضت الكو مارجينال بالقيمة ديالو والكو مويان بالقيمة ديالو. باش نحيد كيو يكفي أن العلاقة كاملة نضربها في هاد لا كونتيتي كيو. جوج كيو كاري موان كاتر كيو، هادي إذا ضربتها في كيو غادي دير كيو مربع ناقص 4 كيو بلس 4. صافي، نجيب هادي نجي هاد اليان، جوج كيو مربع ناقص كيو مربع ناقص 4 كيو زائد 4 كيو غادي تمشي، عطيني التوتال كتساوي 4. جوج كيو مربع ناقص كيو مربع هي كيو مربع كتساوي شحال؟ 4. يعني كيو شحال كتساوي؟ جذر 4. كيو كتساوي جذر 4 اللي هي جوج. إذا جبرت لا كونتيتي هنا اللي هي شنو؟ جبرت لا كونتيتي في التمرين هي جوج. باش نحسب المينيموم ديالهم، المينيموم دو كو توتال مويان كتعريف المينيموم كو توتال مويان يكفي اني نعوض في واحد فيهم باش نجبر هاد النقطة هادي بالضبط المين ديالو. إذا الكو مارجينال لو بري كتساوي المين دو الكو توتال مويان، هو الكو توتال مويان ملي كتكون لا كونتيتي كتساوي جوج هو نفسو الكو مارجينال ملي كتكون لا كونتيتي كتساوي جوج. لأن ما تنساش بأن لا كونتيتي كتساوي جوج جبرتها بالتقاطع د هاد جوج، يعني نعوضنا هنا ولا هنا فحال فحال. إذا لو بري إيت إيكال نعوضها في الصغير جوج كيو ناقص 4، جوج كيو كيو ناقص 4، جوج 4 ناقص 4 0، c'est-à-dire le prix est égal 0.
c'est-à-dire que la technologie utilisée par l'entreprise en fonction du coût total en liaison avec le prix, c'est très forte. C'est-à-dire, avec un prix est égal à 0, l'entreprise peut produire une quantité positive. C'est-à-dire, la technologie pratiquée par l'entreprise est très forte au niveau du produit donné et avec cette fonction de coût total déjà donnée. Et dans le seuil de rentabilité, c'est le prix qui égalise 0. P est égal à 0, c'est le seuil de rentabilité. كنتمنى إن شاء الله أن هذا الفيديو يكون مفهوم et je vous espère une bonne continuation et être excellent en économie, Inch'Allah. Merci d'avoir me suivre.